حبوباتي، واش راكم؟ ان شاء الله كي تدخلكم هاد la vidéo كامل تكونوا بخير وعلى خير. طمنوني عليكم، على اخباركم، احوالكم مع وليداتكم، يعني كيفاش كان الدخول الدراسي. ان شاء الله يكون موفق على جميع اوليداتكم. كما العادة نحب نرحب بالمشتركات جدد، نقول لكم مرحبا بكم. خياتي وجنود الخفاء نقول لكم شكرا حبيباتي على دعمكم وتشجيعكم، نحبكم كاملين ونموت عليكم. ونبداو la vidéo نتاعنا بالصلاة والسلام على رسول الله، عليه افضل الصلاة والسلام. البنات كيما راكم تشوفوا درت، راح حبيت نبدا معكم la vidéo بالفطور. درت ال vermicelle هنا، راني راح نشارك معكم الوصفة نتاع الشربه نتاع جداتي، يعني بالتفصيل كيفاش ديرها واش نحكي لكم على ديك البنه، تجي بزاف بنينه. هنا البنات حكمت كمية نتاع ال vermicelle باش ندير بها شريبه. جيت نقليها في المقله، ما درت لها ni سمن ni زيت ni زبدة ni حتى حاجه، هكاك وحدها. هنا علاش؟ قالت لي جداتي باش en cas où زعما قعدت لك الغدوه من داك ولا تقدري تسخنيها يومين، 3 ايام، 4 ايام، ما راهيش رايحة كامل تتعجن، يعني تقعد هي هي هذيك الحبة نتاع ال vermicelle. جيت لهنا باش ندوزن القدرة نتاعي، درت كيما كنتو شفتوا البنات حبيبات نتاع البطاطا، حبيبه نتاع زروديه، كانوا عندي شوية جناحتين نتاع الدجاج درتهم يعني للبنه. من بعد رحيت كما راكم تشوفوا الحبيبة نتاع البصل. شوفوا البنه نتاع زمان، الفخار، يعني اي حاجة طيبيها في الفخار راهي رايحة تجي بزاف بنينه، وعلى بالي بلي كامل راكم رايحين توافقوني في هذه النقطة. هنا درت البنات كما كنتو شفتوا حبيبه نتاع البصل، ربيتها، درت شوية نتاع السمن وكمية نتاع لحشي الشربه، شوية فلفل كحل، شوية عكري، bien sûr شوية نتاع القرفه وشوية تاني نتاع الزنجبيل. يعني هادو هما les épices اللي ديرهم جداتي في الشربه. طوماطيش concentrée، درت زوج حبيبات نتاع طوماطيش نتاع الباطا، شو واحد قسم غرف نتاع الزيت، وحطيتها تتقلى مليك في غردها، يعني نقصت عليها الفرن وخليتها تتقلى. الجهة الثانية البنات بعد ما تقلات مليح كنت درت مرقتها يعني بماء سخون، وكنت البنات درت quantité نتاع la dinde hachée تتحمس من هيك، يعني بالثوم وفلفل الكحل شوية كمون، خليتها تتحمس. من بعد تشوفوا واش راني راح ندير بها. مرقت البنات هنا كما كنتو شفتوا هذيك الشريبه نتاعي، وبعد مده البنات يعني بعد ما طابت هذيك الخضرة ورحيتها درت هذيك الكمية نتاع ال vermicelle وحطيت راس نتاع الفلفل وخليتها واحد ال5 دقائق تتجمر ونطفي عليها. وهنا رحت la salle de bain باش نقيها، المهم باش ندير لها يعني تنظيف شوية ماشي عميق عميق يعني، ولكن كانت هذا ال meuble اللي نحط فيها يعني ال cosmétique مروان كيما هذيك الزيت، يعني كانت ساحت لي منها شوية اكو تعرفوا. فرغتها كيما راكم تشوفوا البنات كامل، يعني عمرت كل حاجة في السلة وجيت حكمتها يعني باش نغسلها. هنا البنات حبيت نشارك معكم هاد السيروم نتاع الشعر، يعني اللي شعره يطيح ولا عنده تقصف، دار les mèches ولا décapage ولا وشعر نتاعو يتكسر، هادو نتاع اليس. تفتحي هكا وحده نتاع الكابسول البنات وديريها في شعرك يعني بعد الدوش في بلاصة السيروم عادي. تقدروا ديروها البنات خطره في السمانه، ومن بعد تقدروا يعني المرة مع الاول ديروها خطره في السمانه، ومن بعد تولوا ديروها يعني deux fois par semaine. المهم انا خرج عليا بالبزاف، من تروح باطا نجيب باطا. السعر نتاعو البنات normalement 45، 46 في هاد الجوايه. تانيت حبيت نشارك معكم يعني شوية ال cosmétique اللي نستعملو. تانيت هاد الماسك البنات نتاع الحلزون، الماسك البارد، يعني انا نديرو خطره في ال20 يوم، خطره مرات خطره في الشهر. تقدروا تستعملوه البنات. نشري des fois ربعة خمسة هكا، نشري تاع الحلزون الكثرة ونشري نتاع الخيار، نديرو يعني للوجه، يعني يشد البشرة يعني يحافظ على النضارة نتاع البشرة. تانيت هاد البنات نتاع ال épilation نستعملها البنات، هذه انا نستعملها لل visage يعني الوجهي، puisque انا ما نديرش la cire في وجهي، لو كان نديرها يعني ينوض لي الحب في وجهي. على هذيك نحب نستعمل هاد liquide جاي هكاك شغل الحليب وفيه هذيك الساشيات صغار نتاع الزيت، يعني كي نديرو في وجهي ندير هذوك les sachets نتاع الزيت. هذه تاني البنات نتاع ميم اللي شريتها لينا، يعني نحب نستعملها لينا. هذا هو l'âge يعني البنات اللي نولفوا فيهم النظافة لبنياتنا، surtout تاع 14 سنه، 15 سنه، يعني ماشي كيما بكري، لا لا وما ديريش وبالك ومن يعني يتعودوا على النظافة من الصغر. donc نستعملها هذه ميم نتاع القارص. voilà هذو هما البنات اللي نستعملهم. جيت لهنا بعد ما فرغتها كامل، بردت فيها قلبي، حكمتها كيما راكم تشوفوا البنات بال lavette، حكيتها كامل. وشنو هو ما رميتش عليها الماء، شمختها غير هذاك chiffon microfibre البنات، وجوزت لها يعني كامل الداخل. عاودت رديت كامل هذاك ال cosmétique نتاعي، هذه زيت جوز الهند البنات، هذاك لوشن اللي نديرو بعد الدوش. voilà هذو هما. عاودت رديت كل حاجه، رتبت كل حاجه، ويقول لك يا مزيان النقا والترتيب هذاك لو كان يبقى. donc هذه هي البنات. قولوا لي البنات وين راهم صحاب الصفراء؟ ولا بكري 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 كانوا يقولوا لها، ماما كانت تقول لي في وقتي يقولوا له الجير. البنات هذه بزاف هايله، les sachets نتاعها يديروا 10 دينار، يعني 1000 فرانك لل sachet. mais صدقوني هي تاني نتاع l'épilation، صدقوني البنات غير هايله، اعزكم الله. نستعملها الكثرة في رجليا، يعني وشنو نحكي لكم. اذا لقيتوها البنات غير شروها، اسمها déjà هكاك الصفراء، يعني الاسم تاعها sachet صفراء واسمها الصفراء. هنا البنات جيت حكمت هذاك لافابو كيما راكم تشوفوا، حكيتو شللت كامل، يعني شاركتكم genre روتين تحفيزي. هذا ما كان على بالي بلي كامل شاطرات وقفزات وفحلات، الله الله عليكم. تاني البنات قولوا لي وين راكم مع اللي بداو ينحوا la couche لولادهم معايا. كي بديت انا الجواد كاين بزاف اللي بداو معايا، يلا وين راكم واصلين؟ انا جواد يعني الحمد لله نحاها في الليل ونحيتها له كيما كنتو شفتوا البنات معكم في النهار. هنا هذا كملت به، غسلته كامل، درت له l'eau de javel، نقيته يعني بالطبع والشان و c'est bon. عاودت نديه اعزكم الله لل sanitaire، يعني ما رانيش بحاجة ليه. قلت نشوف اللي راه وليدها صغير هكا ولا نمدهولها تعلموا فيه. وهنا البنات بعد ما كنت كملت وجوزت اعزكم الله نشاف خفيف البنات، la vidéo اللي نحيت بها la couche الجواد راني راح نحطها لكم في صندوق الوصف هكا باش تشوفوا يعني الطريقة اللي اعتمدتها انا. وهنا البنات جيت ندير شوية نتاع les quiches، ولكن ب la pâte liquide، بالعجينه السائله. واش درت البنات؟ درت كاس نتاع الحليب دافي، حبه نتاع البيض، 3 مغارف نتاع الزيت، وخلطتهم كما كنتوا شفتوا البنات كامل مليح. من بعد بديت نضيف الفرينة تدريجيا، حطيت حوالي نص كيس نتاع الخميره نتاع الحلويات. شوفوا البنات القوام نتاع العجين نتاعي كيفاش راهو، يعني شوية طري على العجينة نتاع المسكوتشو. وجبت هذوك les كيسات اللي راني راح ندير فيهم، تقدروا ديروا في هذوك المدورين. انا درت شوية هكا وشوية هكا البنات نتاع les tartes اللي نديرو فيهم les tartes في رمضان وكامل، ودرت شوية من هذوما، يعني نوعت هذه الكمية البنات راهي راح تخرج لكم يعني quantité. شوفوا خرجت لي كمية ما شاء الله. حكمت هذاك ال poulet haché ولا la dinde hachée اللي كنت طيبته مقبل معاكم، فرغته كما راكم تشوفوا فوق هذيك العجينة السائله، زدت حطيت عليها الفرماج. انا هذا واش كان عندي البنات، ولكن اذا كان عندكم الشيدار يكون احسن، ديروا لها الشيدار من الفوق وتدهنوها بشوية صفار نتاع البيض وتدخلوها لل four. يعني الطيب راهي راح تجي بزاف هايلة ويجوا بزاف خفاف. انا هنا ما درتش الشيدار لانه البنات ما كانش عندي. وندير لكم ملاحظة البنات، يعني اذا حبيتوا تشاركوا ولا ديروا كاش عفسه ولا كاش وصفه وما كانش عندكم فرماج، مثلا كيما انا ما كانش عندي شيدار وكان عندي هذا، ما نروحش نزيد نصرف مصروف وكان خارج يعني المصروف نتاع سمانه. مثلا انا في السمانه هذيك هذا واش كان عندي وهذا واش كنت محتاجه، في la fin تاع الاسبوع ماشي محتم عليا البنات نروح نشري 20 mille نتاع الشيدار وانا عندي هذا الجبن طاري. هذيك ال 20 mille يعني بما انه الاسبوع خلاص نقدر نرميها في شحيحة ونبدا بداية اسبوع واحدة اخرى جديدة. هنا البنات شوفوا يعني هذيك الشريبه جات تشهي خياتي وشهيتكم في الجنة ان شاء الله. هنا ما درت لهاش الحشيش شربه، يعني ولادي ما يحبوهاش من الفوق، خليت قلت حتى مع الاخر، وكل واحد يعني اللي يحب نديرها له في الطبسي واللي ما يحبش ما رانيش راح نديرها، ما انا نحبها يعني كي تكون هكا فوق l'assiette نتاع الشربه. donc هذا هو ال plat ديالي البنات اللي راهو رايح يكون ان شاء الله فطور والعشاء. même العشاء البنات راهي اكيد درت قدره كبيرة الله يبارك، تقعدنا للفطور نفطروا بها وتقعدنا تاني للعشاء، والعشيه نزيد نقلي غير حبيبات نتاع الطرشي، يعني ندير شلاضه وهذه هي. يعني ربي يجعلها نعمه دايما دايما. البنات في هذا الوقت نتاع الدراسة نفضل ندير اطباق، مع انه شتا يعني ولا درنا شربه ولا عدس ولا لوبيا ولا طعام ولا بركوكس ولا، دايما نحب نطيب la quantité نتاع الفطور وعشاء وتقعد لي العشية نزيد. غير شلاضه ولا عفايس خفاف ولا كسره ولا les quiches هكا، حاجة المهم خفيفه. donc هذا هو الروتين نتاعي النهار نتاع اليوم البنات. راني راح نشارك معكم واحد المقطع باش نعطيكم تحفيز. شوفوا في الدنيا هذه ما كاش حاجة تجي بالساهل، يعني كل حاجة رانا نتعبوا عليها باش نوصلوا، يعني رانا نساكريفي ورانا نطيحوا ونوضوا باش نوصلوا للمبتغى نتاعنا. donc حبيت نقول لكم يعني اللي راهم في بداية راهم يبنوا ولا راهم، شوفوا انا رحت لدارنا وجيت لقيت السور طايح، لقيت السور رايب، كيفاش ما فهمت فيها والو البنات. يعني كانت عندي الفكرة انه راهو جاي نهار وين لازم نريبو ونكسرو باش نخرجو. شوفوا البنات هنا كنت نعاون في الزوج نتاعي باش نرد انا كوزينتي في البالكون، هذه نربحها البنات بيت القعد. ولكن كي بدا الزوج نتاعي يعني انا ما كانش عندي خبر، رحت لدارنا كي جيت لقيت يعني بدا يكسر وبدا في ال projet. قال لي ما حبيتش نقول لك حتى يعني نشوف روحي باللي وصلت، لو كان نقول لك باللي راني رايح نبدا تبداي وقتاش ودير وندير هاك. قال لي ما حبيتش نهضر كامل، يعني حبيتك حتى كي تجي باش تصيبي الدنيا تصيبيني باللي راني رايح ان شاء الله نبداو فيها. donc راكم تشوفوا الحالة كيفاش راهي البنات. الانسان لازم يتعب ويعني شوية شوية والحمد لله حتى نوصلوا للمبتغى تاعنا، وان شاء الله كيما راني نحقق صوالح بزاف راني حبتهم في حياتي، ان شاء الله ربي يفرحكم وربي يحقق كل حاجة راكم متمنيينها حبيباتي في الدنيا هذه، ان شاء الله ربي يوصلكم ليها. واللي ما عندهاش الدار ان شاء الله ربي يفرحك ويرزقك بها، قولوا كامل خياتي امين. والحمد لله على كل حال. صح ماشي ساهل الحال مع دراري راهم يعني بديت بداية الدخول المدرسي، ولكن شوية بشوية، بما انه انا الزوج نتاعي هو اللي راهو رايح يخدم، يعني ماشي واحد براني، هو اللي راهو رايح يخدم، ها تسمى كل مرة يخدم شوية كل مرة شوية حتى نوصلوا يعني لوين رانا حابين ونكملوها. donc ان شاء الله بداية موفقة وربي يفرحكم اجمعين. شوفوا البنات هنا كان هذا السور doublé، يعني زدنا كسرنا واحد باش نربحوا شوية نتاع اللي تسع، كان مازال هذا اللي منا تاني تزيدي piquer كامل باش يدير له يعني هذاك ال ciment وكامل. donc هذه هي. عجبتكم la vidéo تاع اليوم، نقول لكم ما تنسونيش ب j'aime للتشجيع فضلا وليس امرا، تبارطاجيو la vidéo مع احبابكم وعائلتكم. نقول لكم نحبكم نموت عليكم، والله يدوم لي قسطكم. تلاقاو في la vidéo الماجيه ان شاء الله. سلام.